تربح هواوي Y6s، لازمك tout simplement في مارس تطلع pour la première fois لل niveau 9%، تقدم في افريل وتطلع لل niveau 12% وتحافظ عليه au moins في شهر ماي باش تنجم تربحه. اما ما تنساش اللي في كل شهر مطلوب منك باش تدخل زوز من الناس يكونوا qualifiés لل programme de bienvenue لل étape الاولى. شنو معناتها؟ معناتها يعدي 125 نقطة.